عليكم اخواتي الاصليين، معكم اخوكم ابو حسن الطرمبه. السلام عليكم اخواتي، ابهن الاصلي تعرفوني. اخواتي نزلنا ستيكيشن كتير حلو وراح يعجبكم. ما تنسونا اخواتنا من دعمكم على اليوتيوب، الاشتراكات واللايكات والكومنتات بحياة اختيكم، احلى شباب بالعالم. احلى شباب واحلى عالم. روح مشي خليهم يحضروا الفيديو يا عمي. روحوا. خويا شو عم تسوي عندها؟ ايه عم بحكي معك، شو عم تسوي عندها؟ ما شغلتك، كمل طريقك. اخوي انت من الحارة شي؟ لا اخوي شو عم تسوي عندك؟ في بيوت في عالم، في ناس، في عالم فاتحة البيوت، شو بحريق الدنيا، شو عم تسوي عندك لكن اخوي؟ اخوي عم بحكي معك، انزين حكيني. خيي كمل طريقك وقصد الله على شغلك. انزين يلا حكيني اخوي، انزين الله يستر عرضك، انزين لا شو بدك؟ لا شو بدك؟ باكل لبنة اول شيء. ما باكل لبنه. ها؟ شو عم تسوي عندك لكن خال؟ يا خي شو لك علاقه فيني؟ في عالم، في بيوت، في 100 شغله وقصهم، في عالم فاتحه الدنيا شو بحرائج، عم تسوي عندك خي اذا ما بتعرف حدا بحاره. يا خي شو زعجك انا؟ شو لك علاقه؟ اخوي درمل منها. ما يكون حاره حارتك مطوبه باسمك ومالي في خبر. بيوت، في عالم، في خلا، شو عم تسوي عندك زمانك بالحاره؟ مطوبه للحاره باسمك انت شو شيء. بدك بهالقصه انت؟ عم تفهمها ليش عم بحكي معك انا؟ شو بدك بهالقصه مطوب؟ في بيوت، في عالم، في خلا، اعمل اخوي حاره ما حارتك ما بصير توقف فيها، عم تفهم علي يا اخوي؟ اخوي ما بصير تقعد هون اخوي، في عالم ريحه جايه اخوي، احلق لي منها. تعرف تحلق لي؟ لك شو عم الهوى سلطان، الهوى سلطان، يا عاشقين الهوى ابو سلطان. حسن يا ابو عم. يا عم ابو حسن، ابو حسن والله. لك شو بك هنا؟ فيني يا ابو عم. لك وينك يا خيي وينك؟ اخوك ابو حسن تعلم علي يا خي. لك شو بك التوبه؟ والله يا خي لازم تلبس اسود. لك والله العالم كله لازم تحسن. يلي ما حدا قدر يعلم عليه حارة العقرب علمت عليه يا خي. لك انت ومين بحوط العرب يا ابو؟ يا خي الحارة كلها طحشت علي. لك النسوان صارت تضربني بالزريعات من فوق. لك وصاروا يزلغطوا. علمنا ابو حسن، علمنا ابو حسن عيين واشتغل الضرب يا اخوي. لك جيب الكيلات بالزريعات بالاحجار. طلع شو صار فيني يا بحر. يا ما تعلم. لك والله عيب على شواربك يا خي، ما تشد بعيد. العمى وحياتك والله وحياتك يا ابو حسن، اذا ما وينك، اذا ما خلي وينك كبيرها يعتذر منا. لك ما الله صار يتحارشوا فيني يا خي. عني لا لك عيا بدنا نروح لهم كلهم. عني. قول يا اخوي كلهم بدنا نروح لهم اليوم. بحر خلص بحر اختك تعبلوها. لك شو بلوها ما بلوها؟ لك هي ما بدي يرجعوا يضربوني لك يعلموا بالسريعات هلا. يعلموا عليك ويضربوا. شلال لك لا. لك شوي بس حكيني كلمتين. شباب. وحياة اختي اللي يرجعوا يسفروني بالزريعات من فوق، بس شافوني بدخلت على الحارة. وانت معي ما تخاف علي، ما اللي عمل لك نمرتين لسه ما يا صار. اخي انت ما شفت شو صار فيني، والله بيشقفوني هلا. بقول لك تعال يا والله. ابو، تعال ما تخاف. عيين ناقصني هلا يشرطوا لي البنتكور مثل القمر. لك الحقني وشو بدك؟ عندها عندك. حرب حياة اختك خلينا نرجع يا اخي. بلوها خيو انا ما بدي خلص، خلينا نرجع. لك شو رجع ما رجع له ابو حسن، ما تخنها. بتغير هالمرأة من هون يا اخي. دوش انا اب معز النفر. يعني هو صورة تنزل علي الزريعات يا اخي. وين الزريعات؟ والله بدي شو؟ امشي لك تحت شوف الدرة بعد ما يا جيت أخي. انا على الحاره كيف اختفت العالم، ما تخاف بالك. بدي امشي تحت الدرة وانت عيب ما تشلف ما تعيط كثير بحياة امك. لك ليش حدا بيسترجي يطلع؟ انت معي. اخويا البحر هون بيته العقرب. بعرف هون بيته، تعالوا لنا. اختك افرض وقفها. روح وقف. روح عقرب. انت واثق انه انت بتكون على بعرف انا شو جايبك له ولوين جايبك له هالصورة. يا اخي هون بدي بعصر وينك بفزز الحوارك اللي عليك. خليه يبعد قد ما بده، خليه يفرجينا حاله هلا.
حسن زي له نوع عقرب ازاي؟ عقرب؟ لا ترى شو بدي اعمل لك فيها؟ احلم بالاصلي شو جايب الوزوز معه؟ يابا اعمل لك هذا جوي معاها. قلت لك يا بحر انا موت. تعال هون بقى. والله بدي يضربني يا زلمه. ليش جايب الوزوز معه؟ عقرب احترم حالك هذا جوي معاها اوعها. زي بدي احكيك كلمتين. طيب ابشر يا اصلي. زي يا اصلي اختك يا بحر ما يبغى يضربني هلا. تعال هون يا هبو. يا اخي هذا ما بيضرب الا بالوجه. انت معي ما تخاف احسن ما اسمعك تكبب قفا ايديها. تحيات اختك عندك يا بحر. خلاص عمل لك انت معي. اصلي تعال تحيات اختك يا بحر ما يضربني هلا. خلاص خليك واقف وقعد بنت الزلم ولا وقعد بنت الزلم. يا عقرب بتجيب لي شباب الحارة كل الشباب اللي ضربوا لي ابو حسن واح بديهن هلا بديهن منك. ضربك يا التلا لك ايدك عنه عم اقول لك هذا واقف معي ما تبط ايدك عليها. انا حارة انا لحالي قتلته نزلت له ما تعمل لي حالك من حالك. اعمل لك لحالي قتلته انا لا حالك بلا حول عرا. يعني هذا ابو حسن مر بامان الله من هالطريقه. ليش تتكاثروا عليه وتضربه؟ لك لا وهسه مسلقينه بالزريعه. ايوه شو هالنغمة هاي مين جايب لي اياها؟ كي معي لك على جايب لي هالنغمة يا اخوي كي معي تعال هون لا وقف والله كيف عم يشقر علي. وقف شرط لي الطارق. بنتكور يعني بشرطيها يعني. والله كيف شرط لي وضربوني يا بحر. لك وقف ورا ظهري ما تحكي ولا كلمه معه. اديني برا يا اب بحر عيا ما تحكي معه ولا كلمه بوجودها. اذا ما بنيموا برا ها لك عم اقول لك ما بوجودي ما بتحكيها ولا كلمه. احكي لك القصة لا اصلي شو صار يلا دقيقه عرفت عندك كل يوم حسن خليني بمشي. على البيت بيموت وتخلصوا. عاود لقلك عرفت هون بس تشوف شو القصه بعدين برجع لعندك عرفت تحيات اختك يا تعال بحر. اخي ما تعال تطول عليها. عرفت. يا اخي القصة وما فيها طالع انا من الصبح رايح على شغلي شفتهم قاعد عملهم شو عم تسوي عندك اخوي ما رد علي حلو لك شو عم تسوي عندك عند مين جاي ما رد علي زين حكي لي كلمتين نزي اخوي في بيوت هون في عالم اخوي شو بيرد بيقول لي خارق شبكه وعم ينزل العاب وفيديوهات وما بعرف شو بيقول لك بعدين الحاره قتلته انا قتلته لحالي بحياة اي اختك والله يبي اختي يا اخي انت اصلي يا اخي ما بتريدها لحاله لحالها. لحالي ليك استحكي تعالي بوب بيتك شوي اخوي بعد اذنك. يلا خاي ها جاي خدني طريق لقول لك جاي انا. تعالوا ابو حسن لوين اخوي؟ تعال بدي صالحك انت والزلمه تعال. مش الحول يعني. هاي مش الحول. عروسي يا بحر الله يكتر خيرك يا اخي. احلى بحر يلا يلا يلا. تحيات اختك يا بحر. تحيات اختك يا بحر. تحيات اختي يا بحر. يا بحر حسوا عليك. يا بحر تحيات اختك. عم تحسوا عليك. انت اللي عم تحسوا عليك كانت.